صب يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وحدوه صلى على النبي. عليك يا عم الحاج ما شاء الله. عليك يا ابو محمد. الله يفتح عليك يا مولانا، ربنا يزيدك. نعم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. يا حنين يا حنين. الله عليك. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. حضرة النبي يا حضرة النبي. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب يرضى عليك. صدق الله العظيم. عدد مش محدد والله العظيم على رب صلى الله عليه وسلم. ربنا يمتعك بالصحة والعافية يا مولانا. طول. ايوه يا عم حمدي يا وكيل. حبيب ابو الله. عم حمدي يا وكيل شغلانه. حبيبي. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم العالم بيقول حرف الصاد. يعني حرف الصاد بتاعك جميل
نبي الآية دي تاني كده عشان أسمع الصوت دي. الله يا أستاذ. فتعالى الله الملك الحق. عليه سبحان الله الوحداني. لك يا عمنا. فتعالى افتح عليه. الله يا عم الحاج. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن إليك وحيه وقل رب زدني عليه. عالمي والله عالمي. ربنا يوجه لك القبول يا رب. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون. الله. ما شاء الله الله. يتجلى يا مولانا. فتح الله لك يا رب. الحمد لله. وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله. فتعالى الله فتعالى الله الملك الحق ولا الله. الله يا جماعة. يا أخي يا أخي يا أخي ما شاء الله. نعم الله يا فنان. والله يا موهبة ما شاء الله. وقل رب زدني علما. كده كده كده. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه عليك عليك.
ايه الجمال دي؟ عليك يا عم الشيخ حجاج. الله يا شيخ حجاج. علمي علمي ربنا يحفظك يا رب. يا حضرة النبي.